بزاف اللي يقولوا باللي les Algériens يعاونوا المراة اكثر من يعاونوا الراجل. C'est pour ça انا حابين نديروا une expérience ونشوفوا المراة كي تطيح en panne شحال من واحد يعاونها، والراجل كي يطيح en panne شحال من واحد يعاونو. طيحوا معانا. والله ما على بالي كنت نجوز في les vitesses. ما كانوش يجوزوا les vitesses، bloqua لي d'un seul coup l'embrayage. دوك عيطت لخويا وراهو جاي. معليش نشوف. خلاص هاو جاي خويا، ما تسترش. انت ماشي ما تقدري تروحي للدار. Bonjour. Très bien, الحمد لله. Les vitesses ما كانوا يبلوكيو et tout، ما كانوش يجوزو donc. ها؟ واش تحب هكا تكون بالك عفسه خفيفة هكا ولا؟ نعم؟ ما حبسوا les vitesses، بلوكاو ليك شغل و باش يجوزو. دوك عيطت لخويا راهو جاي. C'est bon، normalement جاي خويا. و دوك نسكن غير هنا ما يطولش ويجي. انت ما خصك والو؟ ما يخصني والو، يعطيك الصحة خويا. عليكم بلوكاو لي ودارتها لي une fois déjà، دوك تما موالفتها، دوك يجي. كيما شفتوا malheureusement المراة حبس لها اكثر من 30 بنادم، وانا يحبس لي غير واحد، en plus de ça dépannage. Mais bon، هذه c'était juste une expérience، مازال نتلاقاو في d'autres expériences واحد اخرين. ما عرفتش كاع وين جاي. هاي تحتهم. وين؟ ديما في نعم؟ ديما في نعم، انا حاب نستبيت، عمرت لي الدار، حاب نفرغ الدار باش نستبيت، راني صغير حبيت نبني حياتي. قبلتني الحاج. نعم؟ يدعم الخير. علاش هاك؟ يا ريت كبيرة ومريضة، شحال تعيط دور مد يدعم الخير، هذا اللي يكبر عليك، هذا اللي يحبك يربح. naturel، انا صغير حبيت نتزوج، حبيت نفرغ الدار نتهنى، والمراة قالت لي ما تخرجش يماك ما تزوج. اسمع، انا ولا تسمع لي، انا في عود باباك. نعم. هذه المرة اللي قالت لك هكذا حاوزها وخلي يماك. قالوا كان راك صغير، انا لو كان تصرى لي اليوم ما نديرهاش انا. حاجه، انا هذه لك تشوفها هي اللي حرشت بابا باش دا يما لدار العجازه. حرشت بابا. وهذاك جدي اللي داتو لدار العجازه. رايق دوك دارتو لازم تديك انت ديالك. ثاني خايف لو كان نديها يزيد يديني وليدينا ثاني. هذه حاجه. لا، ان شاء الله. واش بها يا خو؟ هبلتني في الدار، ندير نتهنى يا خو، نريح راسي بزاف يا خو، بزاف. يا اخي ربي يهديك، وش بيك؟ ربي قال على الوالدين. على بالي، استغفر زوجت الله. انت؟ انا كي نتهنى منها باش نتزوج، كي نتهنى كي اللي كيديها نتزوج. لا لا، اش بيك؟ يا ربي يهديك، وش بيك؟ ربي يهديك. معليش، قولي لي وين دار العجاز. ما نتمنى لك يا خويا ماك تديها لدار العجازه يا اخي. مالك هكذا؟ ربي يقول لك. اوف اوف، انا مش راح ندير لها اوف، انا نحتفظ دار العجازه كيما دار العجازه. حساب هذا صاحبي، ما نديرش. يا اخي ربي بعيد يا خونا، حاب تدي دعاوي خير ولا تدي دعاوي الشر؟ الخير يا خبز، انا الخير ديالي كي نتزوج نعيش حياتي، نريح انا معاها ونقعد. انت واش راك تحكي؟ الخير ديالك كي نتزوج ولا ما ترضاش عليك هذا، malgré tout تزوج ولا ما تزوج c'est وين كيف كيف. عندك؟ شحال تهضري، تهبلي، هبلتيني يا ربي، هبلتيني هبلتيني. يما عايش نسقسيك، راح يسترك دوك، وين جاية دار العجازه ندير الهميه هادية؟ وين ديما دار العجازه؟ ما عرفتش وين جايه. طيب وين جاية دار العجازه؟ نبدا نتهنى منها، هبلتني في الدار. ما تتهنى منها؟ علاش ما نديهاش؟ على بالك، اسمح لي شويه، والله اسمح لي، انا ما نقدرش نساعدك في هذيك، والله تديها بيدك ما يعطينا عجازه، وانت واش راك دير؟ هبلتني انت، ما عرفتش. تحب يماك، يماك تخلق، لا حول ولا قوة الا بالله. يا خويا راهي بنات حياتها وراهي كبيره، ولا بالي بلي تما كاين، وانا ما بلي تما كاين، وانا ما نبنيش حياتي يا اخو، انا ما بنيش حياتي. عندي زوج FD في الدار، ما كاش وين نديرها يا اخو، ما عنديش وين نديرها، ما عنديش وين نديرها. انت ما ديش يماك دار العجازه، على ما ديرها؟ لك معها برا. في يديك شو؟ اسمع، 9 شهور بديتك في كرشك، شو راك تهضر انت يا محمد؟ اسمع خونا، اذا راك نديك نرقيلك يا ودي، بالك بلي ما يتصورهاش العقل، يماك ترميها، يا ربي يهديك. هذه ماشي غلط. الى البليس خو، استغفر مولاك. ما عنديش اختي يا اخوانا، وحدي في الدار، والدار على اسمك ما نتهناش منها. ما تقولش هذه تاع نتهنى. ما تزيدش تتهنى، ربي يهديك انت محمد، يماك ترميها، تخرج لهم رحمة ربي. والله غير تصبري يما، الله غير تصبري دقيقه. ما تهبلكش، ما ترفد عليك كيفك، ما نعرف الى تقدر ترجع لها. علاش؟ بصح حنا دار العجازه عندهم كلش. انا ما نشاركش معاك. علاش؟ والله غير تصبري دقيقة ما كاين. هذا هو شي يدير. المريض يدي ما ما واش فيها؟ ما فيها والو. ما واش خصك؟ الله يبارك، كبراتك باش ترميها في العجازه. هبلتني في الدار المشاكل. انا دوك انا نحب نستبيت، انا نحب نستبيت، هي اللي نجيني. الكلبة ترمي يماك. ماشي كلبه، كش ما فيها يماك، كش ما فيها يما. حبيت ندير الدار العجازه ما يعيطوا علي. تا واش فيها؟ واش جابتك الدنيا؟ انا بالي بلي جابتني الدنيا، بصح واش دوك نفهمك، انا حبيت نستبيت، حبيت نستبيت يا اخو، حبيت نستبيت، من حقي. لا لا، ماشي من حقي يا اخو. يماك هذه. يما. وتزيد من حقك. تما على جال المراة باش تتزوج ترمي يما. هذا ما تما هنا ما عندكش شخصيه، انا نوري لك ما عندكش شخصيه. باش ما عنديش؟ و n'importe واحد، n'importe واحد اللي تقول يقول لك انت ما راكش ما انا ماشي راجل. ما عندكش شخصيه، ترمي يماك ما راكش راجل. نقولها لك دوك، انت ماكش راجل، والله ما عندك كرام تاع راجل، والله ما عندك كرام. هنا عرفتك باللي انت ما عندكش كرام، ترمي يماك دار العجازه تقول لي انا راجل، انت ماكش راجل. نقولها لك دوك قبل ما يقولوا لك الناس واحد اخرين. عيب، ربي يهديك خو، على جال المراة ترمي يمك، عيب، ترفدها خو. كان نعطيك قصة تاع النبي على الوالدين دوك تبكي الدم. ما تبكيش الدموع، عاود رجعها، استغفر مولاك، عاود رجعها للدار. الله قلت اسمعني اسمعني، وجارة الله يبارك خوراك سبع. راجل يا اخو، ماشي سبع. زعما. ترمي يماك، والله غير هنا دوكا بنت باللي انت ما راكش راجل، ونقولها لك و n'importe واحد يقول لك انت ما راكش راجل. استغفر مولاك، نقول لك حاجه، ما راكش مليح، والله ما راكش. شو كاين كاميرا؟ معليش، والله ما يلا. هذا ضحكوا مليح. زعما نديرو une expérience sociale، نشوفو كيما نقولوا واحد كيقول زعما للناس زعما. شريكي عباس. زدنا. عباس، باش ترمي يماك على دوك جنب. نفهمك، حنا رانا نديرو في une expérience sociale، تجربه اجتماعيه، نشوفوا الناس كي نقولوا لهم.